السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا بقى وصفة الدونر التركي، الوصفة اللي قلبت الدنيا وعاملة ترند جامد جدا. تعالوا نشوف بقى هل الوصفة دي تستاهل الترند اللي حصل عشانها دي ولا لأ. تعالوا نشوف هنعملها ازاي، بس في البداية طبعا ما ننساش نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ونضغط بقى لايك للفيديو ونشارك الفيديو مع بعض عشان هي فعلا وصفة تستاهل. يلا بينا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الفيديو بتاعنا. اول حاجه المكونات بتاعتنا سهله جدا، على فكره مكوناتها سهله جدا، بس هي ليها تكنيك معين في طريقه التسويه. هنشوف دلوقتي هنعمله ازاي. المهم بقى انا جبت نص كيلو من اللحمه المفروم، عليه هاجي احط عليه بصلتين متوسطين او صغيرين مش هنزود، وبعد كده هنحط نص كيلو اللحمه المفروم. خلاص. طبعا يفضل بقى اللحمه المفرومه بتاعتنا دي يبقى فيها نسبه دهون شويه، يعني ما تبقاش حمرا قوي، عشان كل طبعا ما يبقى فيها نسبة دهنة بيبقى طعمها حلو، بتطلع معاكوا طرية كده وطعمها حلو. بعد كده هنحط عليها علبة من الزبادي، العلبة الصغيرة مش الكبيرة. لو جايبين لو عندكم علب تانية هتحطوا معلقة بس كبيرة كده، او معلقتين متوسطين من الزبادي. وبعد كده هنحط عليها بقى باقي المكونات بتاعتنا. اول حاجة طبعا مش هننسى الملح، معلقة صغيرة من الملح، وبعد كده نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود ومش هنزود. وبعدين هنحط بقية المكونات وهي توم باودر، بصل باودر، وبابريكا. من كل حاجة كده هنحط معلقة كبيرة، مش هنحط اكتر من كده توابل، هي دي التوابل الوصفة بس. كمان ممكن نحط فص توم لو حابين، بس انا اكتفيت ان انا احط التوم البودر. خلاص كده بقى المكونات بتاعتي بقت جاهزه. اضرب بقى كويس جدا في الكبه. اهم حاجه بقى ننعم الكلام ده كله كويس مع بعض، عشان لما نيجي نفردها هنشوف دلوقتي لما نيجي نفردها تبقى متماسكه كده، وتبقى طالعه معاكم نتيجتها حلوه. اهم حاجه نفرم بقى كويس جدا في الكبه بالشكل ده كده. بعد ما بقى تتفرم معايا وتبقى ناعمه بالطريقه دي، بصوا بقت ناعمه جدا كده، بقت جاهزة عندي. هنجيب بقى ورق زبدة. اول حاجة بقى نحط ورقة زبدة تحت، وبعدين نبدأ ان احنا ناخد جزء من الخليط ده او الكباب اللي عندي اللي احنا فرمناه في الكبة. هناخد بقى جزء، انا قسمتها على مرتين، على جزئين. ممكن ان انتوا تقسموها على 3 لو حابين ان انتوا تعملوها تفردوها اصغر من كده، بس انا قسمتها على 2. النص كيلو عمل معايا رولين كده. وبعدين أنا اهم حاجه ان احنا لو ورق الزبده بقى زي بتاعي كده، اللي هو حسيت ان هو مش حلو قوي، فانا بصراحه حطيت زيت. المفروض نحط زيت تحت وفوق، لان بص حسيت ان هو بيلزق. وكمان لما جيت سويت كان اللي هو اتهرى مني ورق الزبده شويه. المهم بقى هنحط بقى في ورق الزبده من تحت ومن فوق زيت، عشان طبعا تتفرد معايا بسهوله، وفي نفس الوقت طبعا ما يلزقش معايا. ونبدا بقى ان احنا بالنشابه كده نفرد العجينه بتاعتي او اللحمه بتاعتي بالشكل ده. بصوا حسيت ان في النص اترقرقت شويه، هو طبعا سمكها بيبقى كده، بتبقى رقيقه كده. هناخد بس جزء كده في النص، الحته الفاضيه دي، ونبتدي ان احنا نحط الجزء ده كده ونفرده بس كده. انا عايزاها تبقى زي ما قلت لكم، على قد ما تقدروا تبقى رقيقه. وبعدين نبتدي ان احنا نلفها بالشكل ده، وهناخد بقى اللحمه دي ونحطها في صاج الفرن. انا طبعا مشغله الفرن. اهم حاجه ان احنا نكون مشغلين الفرن، بس مش هنشغل من فوق خالص، ما نشغلش شوايه، احنا نشغل من تحت بس كده. عملت بقى الاتنين، وبعدين هنبتدي ان احنا بقى نشوي جنبيهم شويه كده من الطماطم وشويه من الفلفل، طبعا لزوم السندوتشات بقى والحركات والحاجات الحلوه دي. وطبعا وبعدين ممكن نحط بقى عليهم شويه من زيت الزيتون وهما بيتشووا، ونحط عليهم برضو رشه من الملح، مفيش مشكله. وهسيبهم بقى فحطهم في الفرن لمدة حوالي 20 كده ل25 دقيقة، مش هنزود عشان طبعا اللحمة ما تنشفش معانا. في المرحلة دي بقى نبدأ ان احنا نعمل شوية سلطة طحينة بقى عشان السندوتشات. حطيت بقى، جبت طحينة وحطيت عليها ليمون وخل وملح وفلفل اسود. وبعد كده بقى نبدأ ان احنا نضربها كده بنص كوباية من المية. نبدأ الاول كده بواحدة بواحدة، ننزل بالمية بالتدريج لحد ما ناخد القوام اللي احنا عايزينه. بس اهم حاجة ما نخففش الطحينة قوي، عشان طبعا لما بتتعمل في السندوتشات وبتبقى خفيفة فبتبهدل الدنيا شوية. كل ما هتبقى متماسكة شوية تبقى طبعا افضل بكتير. بس كده طبعا هو ده قوامها، بس هتتقل برضو شوية لما تحط في التلاجة، هتتقل شوية. وبعد كده هنجيب بقى البصل، هنعمل بقى سلطة المشاوي. سلطة المشاوي دي اعتمدوها، حلوة جدا، بتبقى حلوة قوي، وخصوصا يعني ايه لو عاملين اي حاجة مشوية. انا جبت بصل بس، هنزود عليها لو انتوا عاملينها جنب المشاوي كده لحمة او فراخ او كده ممكن نحط عليها طماطم. بس انا بس عشان السندوتشات وكنت عامله الطماطم مشويه فما حطيتش عليها طماطم. احنا بقى هنجيب البصل وهنحط عليه كده حزمه كده من البقدونس على الكزبره الخضراء. هنبتدي ان احنا نقطعهم قطع صغيره،
وبعد كده هننزل عليهم بمعلقة كبيرة من السماق. وبعدين بعد كده نبدأ ان احنا بقى نفرك كده البصل بالسماق بالشكل ده كده. بصوا بنتبله بقى كويس جدا. وكده بقى جاهز عندي الطبق ده. يبقى احنا كده خلصنا بقى الطحينة والبصل. تعالوا بقى نشوف بقى الحاجات المشوية دي. بصوا بقى الدونر طالع، الكباب التركي ده طالع بقى من الفرن، مش عايزة اقول لكم بقى ريحته وجماله. بصوا الجمال. بصوا بقى زي ما قلت لكم العيب اللي حصل معايا والمشكلة اللي حصلت معايا ان ورق الزبدة كان زي ما قلت لكم كده ايه، حسيت ان هو اتهرى مني. بس طبعا مش مشكله، ابتديت ان انا اطلعه. بس طبعا انا مش كانت سخنه جدا على ايدي، فكنت بقى بطلعه ايه بصعوبه شويه. خلاص. بس كده ابتديت ان انا اشيل بقى ورق الزبده كله. بصوا جمال بقى، بصوا جمال قطعه اللحم طالعه عامله ازاي. بعد كده بقى ممكن ان احنا نعملها كده على طول لو انتوا حابينها بقى تبقى طريه كده. وممكن قدامكم بقى اختيارات تانية، يا اما هنقطعها قطع وممكن نجيب مكعب من الزبده وعلى طاسه على النار نبتدي ان احنا نديها تشويحه بالزبده، هتديها طعم تست اعلى. او ان احنا ممكن بعد ما نقطعها قطع صغيره كده نبتدي ان احنا نقطعها قطع صغيره للسندوتشات. هنبتدي ان احنا نحطها في الفرن تاني بس تحت الشوايه، يعني لمده دقيقه مش اكتر من كده، ان هي بس تاخد يعني لون وطعم الشوي مش اكتر. بس يعني عشان برضو ما تنشفش معاك، وناخد بالنا لان قطع اللحمه رقيقه، فما نحطهاش تحت الشوي وتنشف معاك وما تحسوش بطعم اللحمه. يعني سيبوها زي ما هي كده جوسي تبقى احلى يعني. وبعد كده بقى جهزت كل الحاجات اللي الفاضله عن اللي موجوده عندي. وطبعا ما نسيتش طبعا اجيب شويه بطاطس محمره. عايزه اقول لكم نص الكيلو ده يعمل لكم كميه كبيره جدا من السندوتشات. وصفه موفره على فكره، يعني ما شاء الله دي تعمل غدا البيت كله يعني. وطبعا ممكن بقى ان احنا نجيب برضو اضافة كمان، ممكن نجيب مخلل. بس طبعا خيار مخلل او اي حاجة بتبقى طبعا بتفتح النفس اكتر. بصوا بقى الطماطم اتشوت معايا والفلفل جنب بقى اللحمة بتاعتي او الكباب بتاعي. هنبتدي ان احنا نخرجها كده ونبتدي ان احنا بقى نجيب الطماطم والفلفل ده ونقشره. اهم حاجة ان احنا نقشره، نشيل القشرة دي عشان طبعا ما تضايقناش في الاكل او في السندوتشات. وبعد كده هنبتدي ان احنا نقطعها بقى لشرايح كده برضو هي. بس طبعا كانت سخنة زي ما قلت لكم، فهتلاقوها برضو ايه يعني مش عارفة اتعامل معاها قوي. المهم بقى نقطعها برضو كده. والفلفل نفس القصة، عملت معاه كده برضو ان احنا ابتديت ان اشيل القشرة اللي عليه وهبتدي ان انا اقطعه برضو شرايح بالشكل ده. وكده بقت جاهزة عندي ان احنا نعمل السندوتشات على طول. بصوا الكباب طالع برضو اهو ما زي ما قلت لكم ما خدش اللون اللي هو ينشفه، بس اخد لون كده خفيف يعني. وطبعا لسه في سوائل تحت كده فهتديله طعم حلو. هنجيب بقى السندوتشات بتاعتنا او العيش بتاعنا ونبتدي ان احنا ندخله في النص كده زي اللي بنشتريه كده. وبعد كده ناخد بقى عندنا بقى البطاطس والبصل وشرايح الفلفل والطماطم، كل ده بقى نحطه في السندوتشات ونحط عليه بقى شوية سلطة الطحينة وبالهنا والشفا. سندوتشات طعمها حلو جدا، ان شاء الله هتعجبكم. جربوها وان شاء الله هتعجبكم. بس عايزه اقول لكم حاجه صغيره جدا، يعني حاسه العيش ده كان مش افضل حاجه. يعني العيش اللي هو تحس ان هو بيشد شويه، في عيش اللي هو بالرده ده هيبقى تحفه معاكم. جربوه ان شاء الله هيعجبكم. يلا ما تنسوش بقى اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.